Azul Flown, j'espère que vous allez bien. Admis Gerasagi pour une nouvelle fois, une nouvelle vidéo à la quotidienne numéro 290. Adnou à l'actualité, adnou à un sujet important مليح مليح في les déclarations بالماضي في la presse. Après la choix donc tu seras اتلايكم اتابونيم غير لاشين. قبل نهضروا سوجي كي قد نهضر ايفيدامون في لاكtualité فين يعني تربعت لا جي اس كان نظرا بلي لا ريبريز تسيري الكات la reprise des entraînements à série 4 mais est-ce que c'est qui garantique دوغانت les catégories تيمش طاحون اللعيبه راه est-ce que c'est qui عندنا في problème de covid et l'annulation la saison pour les catégories inférieures ديال الحاجه عاري سعون مليح المعنى dans le processus il est logique كان اللي جولا الى 20 سينيور تسد دي لي كاتيجوري تيمش طاح مو تلعب نتاع كاتيجوري تيمش طاح مشي هادسن les joueurs ديالين les catégories 4D les catégories juniors donc c'est une bonne chose nous allons نولي les petites catégories guiné يديت مدن les joueurs et l'avenir et l'équipe senior là جاسكي ديال l'ancien بلي recruté d'un un milieu de terrain l'ex joueur يلعب ندي الناد العيد يلعب ذي الناد في الميركاتون لا جي اس كاي سيرتينمون في لي ريكروي غيني ناد بلي يدنو غالفلاسون نظر في لاسون سي لي فيديو دونك از كاد نخدم من فيديو عندها نهضر في جوار كيد بوناساكي ود نهضر في دومبيا دونك كاد نهضر في لي دو جوار كي وصل لا فيديو سبيسيال في الرول نسن ديال التيران ديال لافن باركور نسن دا شو زمرن اداوين ني تربح لا جي اس كا وقات نخدم بور برينسيبالمون توت لي ريكروي ماشي توت لي ريكروي ماشي يوك مي لي ريكروي فاريكز مانت لافن تي ليكيب سينيور باسكو خير لي جوار يدبوني لا جي اس كا au Sénégal, mais il y a pas mal de joueurs qui travaillent directement de l'équipe première. Je pense à des gens qui sont dans la réserve, qui sont Hadifa, qui sont les joueurs de Youssef Nilindi, Nasser Nilindi, là, une année de la réserve, on a 2 ans de la réserve, Bachouline de l'équipe première. Ça ne faut pas blâmer avec la carrière, avec la saison et l'équipe réserve. Ils ont un match, 2 matchs, ils ont mis l'entraîneur, ils ont joué au Guinée, et on a l'avant nous se dit, les joueurs parce que Manuel العرفي لا ديال ليكيب ريزيرف مي العرفي لعيبه راه ليكيب بريمير ونوهم نكون كاين وهمه ذي اللي كان العرفي باسكو يظل نهضر في لا كونفيرونس دو بريس في لي انترفونسيون نهضر في الانترفونسيون عيبود يدي يهضر لنا في خلال شغل بون يريبوندي دا في لي كيستيون كي قلان وفي لي كريتيك كي ديستيني انسان كاين ويداك يكتب عنا بالون جو بونس لا ديكلاراسيون بلوز امبورطونت نس سي عمار العرفي جو بونس عمار العرفي دي تساليون هضر خليك زران لا بوزيسيون مي دوبي الديبي قسمي دي بلو جوار كاني نورجا غادي يفك اين نتراجو ديك سيتادير ان ابور كاليتاتيف دي تلماس ان جوار كي بو جوي نيميرو 6 اكس ما يلعب 8 اكس ما يلعب 10 سا ان بون كاليتي دو بالي ان بون ريكوبيراتور سي ان جوار اكس ان كاباسيتي فيزيك بون سا ان موتور يلها نورمالمون ديزما ديزيز ما ريكوبيري من وهم مش يلا جامي تيتيليزي واسكو ساكني توسخدم يخرا لي ماتش عندها يفكاد اين يقلق ناتي ديال فكان دا يخشم توجور يمدي يخشم كامل ماتش نين الصوره الماتش نغيليزان يخشم دي مود دان بلوس من ولا بلي على فان سيزون اي سي بيردو ابري لونترينور تيدي يخشم اون دومي فينال دو كوب دافريك غادي يلعب ودي يفك لا ساتيسفاكسيون مي ابري خلايكينين بلي لو جوار كيني لي با ديسيبليني يسعى لا ديسيبلين تاكتيك. Je pense que le football algérien, la majorité des joueurs, c'est une discipline tactique. La maturité tactique, ça s'apprend au ballon, ça s'apprend à jouer. يقول يمشي يتعلم la discipline tactique وحدش كان l'entraînement يلقى يتعلم en plein match. Et l'Avani, malheureusement, si il a la chance, donc un sérum, cela arrive un entraîneur à Guinée, mais à mal avoir fait la GSK. هذه وي لا شونس يقلق نتيا وي باسكو يسعى لي كاليتي النتيجه شحال يفردن بلي زمر غادي ديمونطري الساكيني ايفيدامون لي كاليفيكاسيون لا كوب دو موند راه يبدون لي كاليفيكاسيون راه يربروني الساكيني شكرا لي ماتش ميازكا تخشم ليكيب الجزائر راه يلعب كونتر جيبوتي premier match des les qualifications يديني بلس لي كاليفيكاسيون يدين لوروب لي كاليفيكاسيون يدين الامريك اللاتين خلال لي ماتش يقلان بالماضي يدي هضرن الى كونفيرونس دو بريس في ليطا الستاد بليده في الستاد نشاكر يدي مش فاسي بالماضي دي لاريفي الناس على تيت ليكيب ناسيونال هضرت في لا كاليتي لي تيران لو مونك تيريبل لي زانفراستركتور ويهضر في يون الستاد ثورا le sujet qui est lié avec le sujet de la presse fait de نظر ثورا في la presse boycotter la conférence de presse la GSK
تلقيني تمزوروث يهضر في الستاد نتشاكاري ناس دوموندي بوكو دو شوز دي لا بريمير انترفونسيون ناس خيلا وياكيني في لا كاليتي الستاد التيران مي في لي زانفراستركتور اللي تبع الستاد كاينين ناس ولاش داشي اكس واخد من ولاش داشي اكس واخد من ابري يخدم دي ديكلاراسيون في الستاد نين وهرانا ندي ناس خدم من باربيكيو خدم شوا دينا اي دونك لا بريس اي لا بريس يقلن دينا كو سوا لي شين بريفي نهار الشروق سورتو ثيكيني نهار الشروق الهداف تو ابوينت مليح مليح في لا ديكلاراسيون كي دينا باسكو نكوني نزرا بلي توجور تحويش عنده ثقون هاثين عنده واش على كل معنى ميم ساس نديني ان رياليتي فانا كي عيناني نثنيها تروح ندوينا البوان نوس على كل معنى تزومين امبليفيين عند امبليفيين لو بروبليم لي كوم سي زعما لو كانوا خذينا شوا ذي وهران بالماضي ادياس نديني نسعى لي زانفراستركتور نسعى لي زانفراستركتور نورمالمون لو سوجي برينسيبال ريلين ذي لي تولك شو ريلين ذي لي ديبا ذي لي شناكي سي اي غرون نسعى لي زانفراستركتور سي فيدون شو نقرر لهم لي ستاد اللي قد سوا لي اكزيستين لي ستاد اللي شاك كلوب غادي يسعوا الستاد ديالنا سي دي ستاد دو هو نيفو هم لي ستاد دي ماروك هم لي ستاد دي تونس هم لا ليبي لان لي ستاد دي لا ليبي وثنين ساعه كل ذا غورنا مي نهضر دفيون للستاد كواندا توجور تلعب الجزائر تشاكر عندها يدوموندي ديال دالن لي مونك مي امخ وافونسينا راه الشغل كاين امخ الشغل كاين تمش تروح تلقاون الستاد دي بتي توش لا بلوز وستوا في دلاره وستوا خدماره ولا شي يضرن ذا البوزيتيف ديال لافير يون اللي يوث الحاجه ودنا راه فنون الستاد نزرا باش تفهم الستاد الجزائر لاقيك مينيموم 30 مينيموم 30 ولا شحال لي كوب دي موند على يضرون ولا شحال لي كومبيتيسيون ولا شحال لي بيي ري ديفلوبين ولا شي زعما راه تقاضى لا بلوز دونك جونطون بيان ما دارنا في لا جياسكا توجور استخدام من الشينيون سي دو بريكولاج يقلاني لا جياسكا لي دي فوا كون الفوتبول الجيريان سوفو انتني كان في لا جياسكا ما دارنا في جياسكا يديروا لي دي فوا الفوتبول الجيريان يديني واقي خدنا كي غير دي بو مي نوري بلي ولاش لي ستاد ولاش البالو الجزائر كومون نهضر في لي سالير ماشي 200 مليون دون ان شامبيون امريكان ندير ولاش لي ستاد يجيو لي ستاد زمانات فنو سي با دو بريكولاج واقي اسكو واقي ماشي ديال البريكولاج اسكو واقي ماشي ديال نيمبورت كوا ماشي ديال لاماتوريزم عندنا نظن يفهم مليح لو بروفيسيونيل ذاكيني ماشي البروفيسيونيل كي ديسون كان مي جو بونس كو لي لا بريس كيت ولا خاطر نهضر في لا بريس ديني سيني مسلاينا في لا بريس كيني لا بريس يبويكوتي نضلي لا كونفيرونس دو بريس لا جي اس كا سي لي ميم بالماضي جو بارل سويس من بالماضي باسكو بالماضي واش وك زمان في كريتيكي تمور كاين ميم من ثنو زمان هاد كريتيكي باسكو كريتيكينت يا ريسن ثاتينت بالماضي يا ريسن يروحد يسعى لي ريزولطا يبوي التيترو ثبوينا على 30 سنه وثبوينا راه التيتر على كوب دافريكا مثلا على الاكستيريور دونك نتو زعما صادم دونك انا نهضر سو لو كونترول بالماضي شو سندينا ويك يعني سندي فوزات دي كريمينال دو لوديو فيزيوال خونو لي كريمينال دونك خونو تسعة مرة ان ديسكور ان داز فغاما تخدم من فوزات دي بروفيسيونال فوزات دي كريمينال دونك خونو خشيني لو سيليكسيون ناسيونال اني دكتيني ذا الخساره تساوي ليكيبا كيني دونك موت حضر لا كونفيرونس دو براسينو بور موان كذا البيع يتخدم بور ما بارين كذا البيع يتخدم مود سي دارا باسكو زرا ما دصل ام كي تدنا في لي ديكلاراسيون مي دهضر في تشاكار يهضر نثني امبليفين لو موفي كوتي انا امبليفين ديتاي نوس على المعنى نثني ما راد الدسن تحوسن توجور لو ديتاي نوس على المعنى تحوسن توجور لو بوز تحوسن توجور امشي على خدم لوديوس نابورت كومون باسكو زرا بلي لا سوسيتي لي مانيبيولابل دونك لا سوسيتي تتبع لو كوتي نوس على المعنى دونك لا بريس يمكن هاد سكو جو بونس اتكتبيني تبغى يمكن تقرا y a des journalistes qui زمرن يسعان سوسي دوبجيكتيفيتي تيكزيستين لا دي جورناليست فغانا نخدم العالي يا اون نوفيل جينيراسيون دو جورناليست فغانا نخدمن مي لان دي ديناصور دي لي بوست اغيني دي لي شركات اغيني يا دي لين دو كوندويت دي لي سوا لا بريس كريتنا سورتو لا بريس
surtout les chaînes de télé كيني اكس عندي ليني دو كوندويت عندها سي دي ديموليسور تحوسن توجور للخساره اما ذي لي كلوب اما ذي مولو انطف الهداف سي لي ميم راه شعلن تيمسي المولوديه سي لي ميم ابرا زعما كدينا طوالاض وكي يوكار نثني شعلن تيمس مي ابرا داسن شغل لي بومبيي تشعلن ابرا داسن تسخسين يفون سا كود لي كلوبوك يفون سا كود بريسيزيمون بلوس لا كود ليكيب لا جي اس كا دوبي 3 سيزون باسكو il y a le duel à gagner dans la direction de la GSK actuelle façon d'Ainani comme quoi le Haddaf n'est pas le bienvenu les journalistes qui sont pas les bienvenus directement donc nous sommes saoudan خمن boycotter la conférence de presse même qui était dans le الماضي وكي سي دي criminels de l'audiovisuel voilà سورة ما ولي كيني sur le même plateau des journalistes باش نسمي غير دي جورناليست نا دي كونسلطون مي بون وي الغاشي sur un plateau عندها اديني الحاجه نزراك بلي ما تشككني نتو ولا شوك واش يقزر يهضر لشغل وانت يزرع ويقول سين الفوتبول يفولي نهضر شحال لي بردان في اللسن واد غلظن واد صوضنا كاينين لونتينور كي ليكيب كي ماشي د ليكيب وكي دي سيليكسيوني قاسني دي سيليكسيوني اي 3 زون ابري نا 4 ابري تنتفض مازال سوفلو بلاطوني ذنتسا يخدم الاناليز دونك اون افونسيرا اي لي شاناكيني خدمت البوز سويكيني باسكو تحوجور تحويس تد للديتايني وسعر المعنى ايور لوروب لان لي طولك شو نخدم السبيكتاكل على الشيرينغيتو سي ان طولك شو الاسبان جو بونس ويدي ديكوفرينا ويدي سنين يخدم السبيكتاكل يخدم البوز اي تو évidemment mais c'est culturel de la culture même italienne ça existe داوين un supporter un journaliste pro Inter pro Milan حملن mais ça reste toujours عندها وتكريتيكينا انا باش كنا كريتيكين وتكريتيكينا انا كان كي باش هادي كريتيكي سيليكسيونور لويس هاريكي باغ اكزومبل كي السيليكسيونور لاسبان لي مدريد يلعب الريال يلعب البارسا مي كرهنت اي مدريد مي جامي تسير سيليكسيون ان جورناليست ان بريزونطاتور ان كونسلتون دون اون شين اسبانيول كاين لويس هاريكي يسينا دي اونطريني جزمير دينا كي باسكو نيفان ولا جمير دار تسنو الفضل مي ويكي يونيز ما ديوي لا كوب دو موند محرز يبوي شامبيونا لانك يبوي التيتراكي زهر يبوي لا بريمير ليغ زهر دونك سي دي كريمينال دو لوديوفيزيوال بالماضي ندوال جو سوي تو افي ماشي كان جو سوي تو افي داكور سا في بليزير تديني نتا باسكو نون سولمون سي نزمد نيس اون ريفونش مي فوالا دونك كوني ذا غورنا ولاش دي طولك شو ندار تهضر في فوتبالو ولا شو هضرنا فوتبالو سي اكو سي دي خدمني بوليتيزاسيون للسبور عندها زنوثني خدم لا بوليتيزاسيون للسبور امشي قارن لا تكنولوجي ماس كلسيون الجاهل لو ريزولتا il est devant nous دونك ماشي دير الحاجه وكي زمرن اي سوهم كاينين فوالا قدنا خاطر كي كالكو ممكن نند الغاشي مزمر ضد ريبوندي في ويك بويكوتين فوالا لا ريبونس اللي كلير نت اي بريسيز وهضرت فلا شحال لي بردان فوالا نكون ديني قيمت ديال هنا المي قالت زكا في ادن والد نهضر كندني في دومبيا لكو في لا نوفيل ريكرو العايد ديال سنه ساكيني اي بلوس لي جوار انتراجو سورتو ان اتاكون on espère un attaquant du niveau même de Doumbia a des joueurs qui ont plus d'expérience de l'Afrique appareil اين ديفوندج évidemment de الناس commenter et on va réagir يدون ذاكين كون دينا ثاني ميرسن وستوس دقيم ديال هنا 3 مليون